اي وين تحب توصل انت؟ c'est pas vraiment. اي غزل. هو شوف. حتى انا نحب نضيع الحساب. كي بديت la compétition، c'était بيناتي انا وروحي، مانيش من genre العباد ال compétitifs. صارت لي مرة في compétition de vélo، j'étais la première، قبل ب 5 متر من l'arrivée وقفت، استنيت الطفلة اللي ورايا تتعدى ومن بعد دخلت وراها. وال plus اللي جاني انا من الاحساس ومن هي كيفاش غزرت لي وقالت لي ميرسي، اكثر برشا من اني نطلع على بوديوم ونهار كامل ونحن نقارنوا في بعضنا ونعسوا على بعضنا. هذيك اخيب حاجه، راهي c'est هي source نتاع برشا قلق نفسي. les sentiments négatifs. I want to add زاد اللي اذا يحب يقارن، قارن روحه بروحه نتاع البارح. مع بعضنا و on partage، والاخر يقول لك تنجم تحسن في الحاجة هذه، والاخر يعطيك نصيحة منا وانت تعطي نصيحة لعبد الاخر من غادي وكل غاديك هو الجو معناتها. C'est ça، مش كان les défis، فما عبد ال défi نتاعو انه يمشي خطوتين، فما عبد ال défi نتاعو انه يمشي 30 كيلومتر. نرجعوا لل base انك tu te compares pas، mais تعرف شنو اللي يفرحك، تعرف شنو اللي يفرحك وتخدم عليه. وهذه حاجة تحفونا على الاخر في ال parapente. انا ديما علاش قلت لك من الاول les sports نحبهم، مش كان على ال côté physique نتاعهم mais surtout le côté mental، خاطر الحرب بينك وبين روحك وكيفاش تنحي stress نتاعك وكيفاش تركز على l'exercice وكيفاش c'est tout un monde، c'est des questions يبداو يمشيو في مخك، ومن بعد كي تخلط توصل لهم وتتعداهم تكون فخور بروحك. c'est juste حاجة défi بيناتك انت وروحك، ما بينات حتى حد اخر. C'est bon، نبداو ظهر الكوكا. اي c'est bon، jingle jingle. عسلامة الناس الكل، عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم المفضل The Happy Cast، لما بطبيعة تجمعني أنا مهدي شتيلة وأيمن يو مع ضيفة اليوم، ضيفة مرأة جريئة. فسخت لنا شوية l'image نتاعك، المرأة أثبتت اللي المرأة تنجم تكون ذات إدمان على الأحاسيس القوية، عندها قوة وعندها جرأة surtout باش تواجه شوية خوف. مؤسسة جمعية هريسة سبورت اللي هي جمعية متاع رياضات قصوى، slackline، escalade، parapente، كما كان مانيش غلط. معايا اليوم نويو عندكم post نزيدوهم الاصوات. نويو مرحبا. عسلامة، ça va لاباس؟ الحمد لله. الاحوال؟ Ça va très bien. OK، for the record احنا تقابلنا من قبيلة، زعما عسلامة ça va لاباس. Bref، كالعادة شكون معايا من الريجي؟ شكون لاهي بالصوت؟ فكرون جن ال son. Shout out فكرون ومرحبا بالناس الكل. نويو، parapente، slackline، escalade، بسكليتات، من هذوما انا يظهر لي عملت زوز برك. نجمو نبداو من نويو بالذات. ايه شنو نويو؟ شكون علاش نويو؟ علاش نويو؟ شنو هي نويو؟ نويو هي التربيجه اللي يعرفوني بها الناس الكل. انا اسمي نهى. من الاول بالكل كانت نوا، كنت مغرومه برشا بال culture japonaise وكل، وكنت تعلمت japonais toute seule. نوا كنت في ال lycée. What's نوا؟ الوا اللي هو في ال japonais يدل على الفاعل بالاكسيون، donc الفاعل. OK. نوا تشبه النهى. OK. Donc هكا le jeu de mots عجبني. من بعد quelques années تبدلت نويو، ما نعرفش كيفاش. En fait صحابي كل ديما نتربش بيهم بحاجة او معناتها انا عندي meilleure amie نتاعي كرام نعيط لها coucou، donc صحابي كل او حبوا يعيطوا لي نونو نونو، ما تعجبنيش جملة واحدة، قلت لهم لا عيطوا لي نويو. من وقتها لصقت جات في تفدليكا. والتربيجه هذه بدات قبل les activités اللي تعمل فيهم توا ولا بعد؟ Oui بدات قبل. OK، معناها نويو الاسم سبق ومن بعد الاحداث خلطت. كيفاش بديت؟ كيفاش بديت؟ En fait الحكاية بديت. بديت ملي انا صغيرة برشا، ما كنتش نعرف اش معناتها randonnée، camping وكل شيء. كان عمري 4 سنين، كنا بابا كرالنا دار عربي كبيرة في بقعة في زغوان. نقوم الصباح قدامي جبل وقدامي الخضار وقدامي طبيعه، donc كبرت على هذاك. كي كان عمري 5 سنين و presque ونص نقلنا لنا، جينا لتونس العاصمه، في دارنا في العاصمه. وين كنتوا؟ كنا في زغوان. وكي ولا عمري 5 سنين ونص، 5 سنين plutôt، نقلنا لتونس. فماش الخضار، لا فما حتى شيء، فما هضبات صغار. نحنا كنا نقلنا دارنا من شيرة النصر، donc النصر 1 ونصر 2، الناس الكل يعرفوها. قبل أول ما كانت presque عام 94 وكل، كانت كلها جبولات وهضاب صغار. كنا كنت كل صباح نخرج نجري، نطلع ونهبط في الهضاب وكل شيء. جا نهار لازم نمشي للمدرسة. أول نهار مشيت فيه للمدرسة نلقى روحي بين أربع حيوط، ما مش هذا اللي نحب عليه، هربت من الشباك. بالرسمي؟ Oui. هربت؟ هربت من المدرسة في أول نهار في الابتدائي، أول نهار في المدرسة، سنة أولى ابتدائي. دخلوني للمدرسة، ما نجمتش روحي بين أربع حيوط، نقزت من الشباك، تخبيت ورا شجرة، من بعد خرجت من الباب الكبير وهربت. ضعت شوية في الثنية، وليت نبكي. في الآخر لقيت الثنية نتاعي، خاطر بابا قال لي ما تحكي مع حتى حد وما تتحركش كان ما انا نجي نروح بيك. Donc في الاخر بكل لقيت هكايا indication كبتيتها وين بابا يوصل فيا الصباح. روحت للدار، تشعبطت في سور الدار، تخبيت تحت الفرش، وخرجت كان كي بابا يكلم في البوليسية، قلت لهم هاني هوني. معناها départ déjà في القراية ظاهره ماكش باش تشد ثنيه normal. معناتها نتصور امها جمعة كانت تقول ماكش باش تجيب منك ربي انت في القرايه. هو بابا قالها بنتك هذه ما غير ما نبعثوها للمدرسه، تقعد في الدار تعلم الطيب وتعاونك، ودوب ما تبلغ نعرسولها. يا اخي اثبتت العكس، هي اثبتت. ممكن هذاك اللي هو اللي خلاها تكون هكاك. يعني hyperactive من الصغرى. Oui، active، bon، hyperactive ما نقولش hyperactive. Bon، هم يسميوها توا hyperactive، اما هي نحس الصغار الكل يعني يحبوا يلعبوا، يحبوا يجريوا. L'hyperactivité نتصورها من لا، فما فرق، فما معناتها تتاثر بحاجات، que ce soit émotions ولا حتى substance تاخذها تظهر فرق. معناتها عرفت انا شكون معناتها hyperactif، كي يشرب قهوة يهبل. اي، par contre فما الصغار ساعات، ما نتفكر انا من صغري معناها ولد جارتنا وقتها اصغر مني بشويه، اما متعب les parents نتاعو وعنده، ونتفكرها فازت نتاع هايج، اهيج من بالطب زعما، معناها terme médical زعما، اللي هي اهيج من اللازم وعنده hyperactivité ودرا شنو وهو صغير. اما au même temps فما بودكاست مرة سمعته نتاع Gabor Maté، psychiatre هو معروف شوي في Rogan زاد، حكي على اللي كيفاش صارت période كبيرة ال diagnostic يصير بالغلط نتاع الطفل ولا الطفلة صغيره، يقولوا hyperactif خاطر déjà هو محصور. يعني بعد ما يعدي période في حسرة وهو يحب يتحرك، اول ما باش يلقى فذوه باش يعمل كي ال pic، donc هما يتظهروا لهم هذيك شبيه هكا تحرك اكثر من الصغار الاخرين، alors que ينجموا يكونوا يقارنوا فيه بصغار اخرين يعملوا déjà في des activités شوية شوية شويه، donc ما عندهمش كبت كيف ما الصغير هذاك. Donc برشا قال برشا صغار تكادريو في كونهم hyperactifs، ذا لازم يهفت، alors que هو ليه juste ما فماش gestion باهيه نتاع les activités نتاعو، فهمت؟ Donc انت كي حكيت لي قلت لي خضار واستانست من اللي عمرك 4 سنين، من بعد تتحصر في انت قلتها déjà، حسيت روحي محصوره، بعد مشيت باش نقرا نلقى روحي بين اربع حيوط. يعني تتخيلها في réaction تاع نويو هكا كبر نتاع حست شنو انا وين، نحب نهرب، نحب نشوف السماء، نحب نشوف وجه ربي. حسيت روحي مش في بلاصتي. كل صباح تصور انت تقوم Logique، oui. صباح نقوم نعمل هكا كسكوت صغير ونخرج نجري ونطلع، معناتها نبدا نجري ونطلع في جبولات ونهبط وكل شيء. فجأة تلقى روحك بين اربع حيوط. ما كنتش حاضرة معناتها جملة واحدة لل OK، donc fast forward من بعد نقولوا الوقتاش اول مرة عملت اول activité؟ قداش عمرك؟ Alors اول activité معناتها وانا كبيره، معناتها مش كي كنت هكا صغيرة كيما كنت نحكي لكم نجري في جبولات ولا. نبريسيزي لك ما يسالش question، اول مرة عملت camping؟ اول مرة عملت camping c'était en 2009. ما كنتش نعرف شنو. قداش تو؟ 2023. 23. ما كنتش نعرف donc اسمه، كنت juste نحب اي حاجة عندها هكا علاقة بالطبيعة وكل شيء، ونحب البلايص اللي فيهم غابه، بحر، كيما الناس الكل، اغلبية العباد كنا نحبوا la combinaison بحر، غابه، جبل، نحسوا روحنا اي انسان نتصور، oui. Voilà، donc قلت pourquoi pas، هزيت معناتها sac وكل شيء ومشيت، وكان وقتها في شرطة قليبيا غاديكا، و c'était trop bien، كانت حاجة مزيانه بالكدا على الاخر، فرحت وشخت وكنت وحدي. Bon، الحق نتاع ربي الحكاية دي مش برشا عباد يعرفوها. وحدك؟ Oui. مشيت وحدك campيت؟ Oui. OK، nice. الدولة campينا وحدنا، مش مع حد، وحدنا معناها راسي راسك، وحدنا، كل واحد وحده. انا عملت شطر المهمه، مازال شطر الاخر. عملت شطر النهار، مازال شطر النهار. مش تحكي. بعد خيطهم. حكاية طويله، كيما عرفت كيما تصوم وانت صغير. ايه، بعد. OK، كان نبداو بشوي بشوي. انا في بالك اول ما عرفت نيو نذكر نيو ثلاثة حاجات، نذكر animé و cosplay، بسكليت. وين نتقابلوا في اي بلاصة تجيب البسكليت، في اي بلاصة باش نتقابلوا فيها يبيع لي جيت بالبسكليت. ونذكر l'équitation. هذوما ثلاثة حاجات اللي كي عرفتك في ال data، فما الارشيف، ال clé نتاع الارشيف تهزك البلاصه، انا ضمن ال clé نتاع نويو ثلاثه. اي، ريت تصاور déjà انا نتاع كوسبلاي عمل، ما كنتش في بالي انا قبل اللي انت عامله، اما مغرومه من الانيم، مغرومه. مغرومه بالانيم اللي كنت في ال lycée. اي، احكي لي على الغرام ذا مثلا. Alors انا قبل كنت كما قلت لك كنت مغرومه برشا بال culture japonaise كشعب معناتها خدامين، ذكيين، منظمين، ainsi de suite. Juste حاجة برك، منين بدات؟ بدات مع المانجا ولا بدات مع جابنا بال culture؟ شنو هي اللي بدات؟ المانجا بدات من الاول، juste مع ال culture. كنا صغار انا واخواتي، كانوا عندنا العاب. انا عندي اربع اخواتي ولاد، ومن بعد جات اختي اصغر مني ب6 سنين، وكنا ديما نلعبوا كل مرة حكايه. فما مرة اللعبة اللي حطيناها انه كل واحد يختار بلاد ونعملوا دبلوماسية وحرب بينات بعضنا. مثلا خويا الكبير كان ديما يختار امريكا، voilà. Impérialiste. عندي خويا واحد اخر يختار روسيا، وعندي خويا اخر على l'Europe، وانا اخترت ال Japon، voilà. والحق زاده معناتها ماما كانت معناتها nous accompagne في les jeux اللي نعملوهم. فما des jeux على الحيوانات، فما des jeux على الجغرافيا، فما des jeux معناتها كل حاجة هكا باش تبدا عندنا ثقافة وكل شيء، voilà. Donc من وقتها بدينا كل واحد يدافع زعما على البلاد اللي هو فيه، ونعملوا في اتحادات ما بين بعضنا صغار صغار. وانا Monopoly live. Voilà، ملي هكا جات هي في قلب تفدليكا وحدها هكاكا. من بعدها بالحق قلت استنى لحظه، خلينا نشوف البلاد هذيا. دخلت وشفت ال nature نتاعها مزيانه على الاخر، فيها برشا جبولات، معروفة فيها برشا des sites نتاع escalade وكل. Bon، انا وقتها ما كانش عندي فكرة عليهم. اما طبيعه. اما اي حاجة فيها nature تجذبني طول معناتها. ما Japon في طبيعة تحسها importée، طبيعة غاديك، حتى الشجر معناها الساكورا والفازيت، فما الشجر الاصفر. تنجم الفازة يعملوها ديما في التسميه، مثلا Mount Fuji ما يعيطولوش مثلا Mount Fuji، يعيطولو فوجي سان اللي هي نستعملوها مع عباد زاد، معناتها مثلا كلب انوسان ولا عرفت. تشخيص. تشخيص عنده esprit مع الماكله، ما يشكروش الاله ولا يشكروا الماكلة بيدها. معناتها déjà عندهم هما حاجة هذيك déjà تجلبك معناتها من اللحظة الاولى نتصور. Oui. من ال Japon تعديت لل anime bien sûr، كي لقيت بمعناها تغرمت مونغا البيدهم اللي تقراو ولا الانيم؟ اكثر حاجة بالفرجه. علاش؟ خاطر حبيت نتعلم ال japonais، la langue japonaise. Donc كنت ندخل على الانترنت، ن télécharger des cours، نكتب، نعمل عندي توا les fichiers نتاعي الاولانيين بكل كيفاش japonais باش نتعلم وكل شيء. ومن بعد قلت bon، انا il faut pratiquer. ساعات نلقى هكا des Japonais في تونس نحكي معاهم، كنت نقرا في centre-ville هكا، ساعات نلقاهم وكل شيء نحكيو فيهم. شكون يتفاجئ يسخايبني، يقول لي معناتها تحكي لسانك مسيب كما نقولوا الكل. صعيب ال japonais؟ والله ماهوش صعيب برشا، en fait ça dépend انت وال niveau نتاع العبد وانت وال niveau de concentration. انا خلطت في période مثلا كنت نحكي مع un Japonais يسخايبني كنت عايشه في ال Japon carrément، alors que انا وقتها ما خرجتش من تونس. سأل على الاخر، おはようございます، 私はノです، あなたの名前は何ですか، معناتها عسلامة، انا نوهي وانت شنو اسمك. Donc بالنسبة ليا c'était une fierté، خاطر c'était pas facile. معناتها langue الناس الكل تقول عليها صعيبة وكل شيء. وانا نحبها ونحب نمشي نعيش في البلاد هذيك. وانا وال meilleur ami نتاعي كنا ديما نقولوا باش نمشيو ونعيشوا في الجابون وباش نعملوا كيفاش نقولوا اختراعات. هو ياسر branché معناتها ميكانيك، وانا ياسر branchée énergie و chimie وكل شيء. You should go, no, you should go to Japan. Déjà هي البلاد تعبه شوية اقتصاديا، donc ما ماهمش باش انا توا ال meilleur ami نتاعي باش تجي انت كيما ال support، معناها تمشي غاديك تعمل لهم شوية escalade، علاقات نتاع ما بين culturelles بين تونس والجابون. ما يحبونا هما في بالي ولا ما déjà من غير فيزا جابون بالنسبة لتونسي. يحبونا من غير فيزا، وصاروا برشا حاجات ما بينات l'ambassade نتاع الجابون وتونس، des bourses و des programmes. De centre تاع formation اللي في شو اسمه في باب سعدون. ما نعرفش بالضبط وين. اما في باب سعدون centre تاع formation عاملينه كل شبابنا، ويجيو وجاو اللي شبابنا formés وجابوا لهم matériel. وقت اللي قريت انا مشيت معناتها مشيت قريت télécommunication كي قصيت على ال fac، كان وقتها سمعت مازال كي عملوه عنده عامين ولا فازة، حبيت نمشي بصراحة ما تقبلتش ولا مخر، نسيت كيفاش. يا وعمرك شي visité جابون؟ ما مشيتش؟ لا، ما مشيتش. ناوية تمشي؟ ناوية نمشي، oui، حاجة في ال liste نتاعي، معناتها كانت من الاولويات، من بعد ولات ما عادش من الاولويات. meilleur ami نتاعي اللي لقينا مع بعضنا في ال lycée هو توا في الجابون عنده des années. يقولوا ينفيتيك، شنو الحالة ذي؟ ما ظهرليش مشكلة تاع invitation، تنجم تمشي. نتصور. فما فوازيت واحد اخرين. نتصور. المشكلة معناتها مش نتاع invitation ما شيء، juste شوية اولويات تبدلت معناتها. اكيد، oui. قبل كنت نحلم باش اني نعيش غاديك ونخدم غادي، الحق تبدلت على الاخر النظرة نتاعي. نحب نمشي نسافر غادي نقعد période، اما باش نعيش ونخدم غادي ما عادش. عليه؟ بدلت راي. ال rythme، الوضعية غادي، كل معناتها ال rythme والوضعيه وانا اصلا معناتها ميولاتي وكل شيء تبدلوا شوية envers حاجات اخرين. معناتها قعدت عندي le côté scientifique برشا، oui، donc خدمتي وحاجه ديك نحبها من الاول بكل، mais ميولاتي côté scientifique، سامحني، مش تقصد؟ انا قلت لك كنت نحب نمشي الجابون خاطر كنت نحب نخدم في ال domaine نتاع l'énergie، كنت ياسر branchée énergie، نحب l'énergie renouvelable، clean energy، ainsi de suite. Et انا قريتي je suis ingénieur en chimie و j'ai fait ça pour effectivement pouvoir faire حاجة في tout ce qui est énergie. Okay, cool. It's a nice dream. I like the dream. Yeah. I hope you do the dream one day. I hope. I hope. نجم حتى تعمل اكثر منه، معناها juste تعمله هو في chapitre، تعمل عام تمشي فيه للجابون تصنع فيه genre molécule جديده. يعني يستعملوها. تحلم بها ظهر لي لازمها dedication اكثر من عام اللي تحلم بها هي. Effectivement. تعطينا هكا لمحه صغيرة عليها الحلم هذا. والله bon، لمحه صغيره، نجم نحكي لك على حاجات خدمت عليهم انا قبل. خدمت مثلا في ال domaine ال nucléaire، على اليورانيوم في الفوسفات التونسي، في ال PFE نتاعي. C'était معناتها méthode نتاع dosage، méthode جديدة تستعمل fluorescence X في ال dosage نتاع اليورانيوم. كنت زاده باش نخدم مع centre de recherche nucléaire اللي عندنا في تونس، على وقتها un accident صار في centrale nucléaire كنت تذكروها في 2011. لا، شنو؟ فين صارت؟ في فوكوشيما؟ هاي. اه oui. Donc كنت باش نكون parmi l'équipe اللي معناتها نخدموا في l'investigation وكل شيء. Malheureusement جات الثوره، centre صاروا فيه مشاكل، تسكر. اللي هو ذاك اللي في حي الخضراء هذاك؟ اللي في سيدي ثابت. سيدي ثابت. فما واحدة في حي الخضراء شنو هي النووية ودرا شنو هذيك ديما مسكرة. وكالة درا شنو للطاقة الذرية ولا أيوة. وكالة، أما كي البيرو ذاك تحسوا annexe، تحسوا بيرو نتاع le siège a été fermé donc faute de budget، ذاك هيك juste يسرقوا بشوية فلوس، زعما bureau. Yes, go on. Donc ذي جابون ذي chapitre نحب فيسع فيسع بالطبيعة نحب نكمل المواضيع خاطر برشا مواضيع. فما الجابون، فما déjà انت قلت تعرفها بال anime، cosplay و l'équitation. اي، وقتاش بديت l'équitation؟ انا بديت l'équitation كي دخلت ال fac، دخلت ال faculté، وقتها بديت في cycle d'ingénieur، كنت نقرا في ال fac des sciences. Donc تعديت لل branche نتاعي chimie analytique instrumentation. و par hasard بحذانا l'ENIT، وكانوا عندنا des modules نقراهم في l'ENIT، donc automatique، électrique، ainsi de suite، نقراهم في l'ENIT. احنا متعدين في وسط l'ENIT ونقراو affiche باللي فما un club d'équitation تابع l'ENIT. قلت يا على الاخر، c'était mon rêve ملي انا صغيرة اني يبدا عندي حصان وندريسي ونبدا نحلم هكا نجري فوق حصاني وكل شيء. للاسف في الحلم هذايا ملي كنت صغيرة وانا نبكي على حصان، نحب على حصان، mais بابا كان ديما contre، ما يحبش، على risque، على برشا حاجات معناتها وكل شيء. Donc مشيت لل responsable نتاع ال club، قلت له رانا نقراو معناتها في l'ENIT، عندنا des modules معاكم معناتها في l'ENIT، est-ce que نجمو ندخلوا في ال club معاكم؟ قال لنا oui, bien sûr. Donc احنا كنا groupe مع بعضنا، on était six personnes. قلنا باش نقيدوا، نحضروا في الاوراق وكل شيء. هاو رحت مع دارنا، قالوا لي لا، بابا قال لي لا. على الدخول لل club؟ على l'équitation، il n'était pas pour. Juste هكا لمحه صغيرة مثلا على عائلتي، انه كانوا مثلا بابا من نوع العباد اللي يحب juste نقرا، نركز على قرايتي وكهو. Les activités extrascolaires ملي انا صغيرة ما عندهمش حتى مبرر، voilà. ماما par contre كان ديما تشجع فيا، و partie كبيرة من انا علاش هكا توا وصلت، que ce soit معناتها في قرايتي ولا في les activités sportives، c'est grâce à elle، خاطر c'est pas facile في société كيما ال société نتاعنا انه طفله تقوم وتعمل معناتها تدخل في des sports اللي هما un peu avancés. هي حاجة عادية على الاخر في العالم الكل. احنا في تونس كيما مجتمعات اخرين، même si احنا متقدمين في حقوق المرأة، اما لكن للاسف الشديد في الواقع. To be fair هكا لتونس زاده، هي مش في العالم الكل. معناها رينا déjà انا وياك الفيديو نتاع طالبان الكحلوش اللي مشى. Déjà فما راهو بلايص في العالم، ريت تونس معناها تقول تونس open على الاخر. فما حتى des Américains ولا des Anglais يجيو يعملوا vlog لهنا، يقول لك well، actually Tunisia is even though it's an Arab country، but it's kind of like Lebanon. Direct يشبهونا بلبنان اللي هي خاطر محلوله، خاطر فيها برشا مسيحيه، رغم اللي تونس ما فيهاش برشا مسيحيه، ما open شوية par rapport لكن كبلاد. اما العقلية معاك في انها موجود، اللي هي نتصورها موجودة حتى في امريكا، وعند واحد مثلا redneck في تكساس بنته يقول لها no، you gotta marry some، فهمتك؟ هو بيدو مربط ويحب. في تونس منتشرة اكثر متاع يزي، فاش تعمل؟ شنو الطفلة باش تعمل هكاك؟ ماك الخوف surtout من عند البو، معناها نجم تعذروا زاد اللي في كامنو انه يقول لك بنتي ياقوته هذيك، فهمت؟ Donc باش يحاول اي هو اذا كانها من منطق الخوف نجم نفهمها، من مناطق اخرى. اكيد، اي شو. هو surtout من منطق الخوف. C'est sûr، يخاف، مو يخاف على بنته ومن بعد يولي ي argumenter juste باش خاطر هو فم. انا نتخيل déjà قطوستي، معناها مش بنتي، قطوستي نخاف عليها كي باش نسيبها لبرا في الليل، نخاف كرهبه، نخاف بالك عبد وبنته نتصور ما هو مرة عندي équitation تقطعت مش شباكش، هربت من الشباك، déjà هو معناها خايف عليها من وقت. باش تعمل له عمله الحصان يقول لك. Donc shout out زاد لعائلتك، تحيه. هو خايف على خاطر معناتها فما عندي une cousine lointaine تعمل في l'équitation، ومرة مشات شاركت في compétition وكل شيء وضاعت، وقعدوا يلوجوا عليها presque نهار كامل، هرب بها الحصان وكل شيء c'était في الصحراء وقتها في الجنوب نتاع تونس، وهو معناتها يعني خايف شوية. لا مبرر معناتها. Oui، صحيت. عندها تبرير. ويعرفني زاده معناتها هكا je pousse les limites معناتها شوي. كي كنت في ال collège، جدتي ربي يرحمها هديت لي بسكليت VTT. انا وقتها ما نعرفش، بالنسبة لي بسكليت زوز عجالي، بسكليت كيما الناس الكل كها. وين وقتها شنو يظهر لي؟ يظهر لي اني كيما نبسكل في الكياس نتاع نبسكل في الجبولات اللي انا كنت نجري فيهم، معناتها bon هما هضبات كي وقتها في العمر نتاع 10 سنين، 11، 12 سنه، تظهر لي حاجة تظهر عالية حاجة على كبيرة، الاخر. Oui. فهمتني؟ هي 100 متر ارتفاع، 150 maximum. Donc كنت نطلع ونهبط من 150 متر ونهبط بالبسكليت ونكر زاد على جماعة حومتي، منهم ولد حومتي، ولد كلاسي، نقراو مع بعضنا. قلت له هيا زوز نهبطوا بالبسكليتات من فوق. كهو مسكين معناتها تكسرت البسكليت، كسر ساقه، كسر يده. امه قالت له الطفلة هذه ما عادش تبعها. وانت خرجت منها. Donc ال club نتاع l'équitation من الاول قلت لي العائلة كانوا un peu هكا، اما من بعد finalement امك شجعتك باش تدخل ولا؟ Alors ماما قالت لي معناتها انا نعرف بلي انت تنجم تعمل l'équilibre ما بين قرايتك وما بين ال sport نتاعك، خاطرني قبلها عملت، كنت داخله في des clubs، كنت ديما عندي قرايتي de côté وعندي des clubs، que ce soit نتاع peinture، مغرومه برشا بال peinture، والا نتاع sport. عملت كاراتيه قبل، عملت زمقتيل، donc زمقتيل. كنت ديما نحب معناتها في حياتي باش نكون équilibrée، ماذا بيا ديما عندي une activité sportive و une activité. Déjà الحصان يعاون باش تشد l'équilibre. Oui. ترينا على شدين l'équilibre. الحصان يعاون بالكدا، c'est parmi من les sports اللي يخدموا البدن ويخدموا المخ على الاخر، وهذيك الحاجة كانت تعجبني خاطر فيها connexion مع l'animal، مع le cheval. Oui، كي دخلت من بعد لل club هذاك كملت فيها الحكاية برشا؟ طولت فيها؟ عملت 4 سنين équitation كل في الكل. واول ما بديت donc دخلت وكل شيء، كنا نمشي وانا نحب les défis، يعطيونا معناتها يجيبونا باش نقول لحسنه لحسنه. وفما في الحسنة bien sûr كيما العباد بالضبط. فما ال4 سنين عديتهم في ال club نتاع l'ENIT؟ ولا 3 سنين في ال club. وبعدها تنجيك في الحكاية كيفاش بعد 3 سنين هذوكم ما عادش عندنا الحق نكونوا في ال club، mais تنجم تقيد على روحك. وانا effectivement هذاك كنت باش نعمل. جاوني عباد شافوني نلعب، وصارت مرة صار événement شاركت فيها، شافوني وعجبتهم على الاخر وحبوا دخلوني معاهم باش ندخل نخدموا على l'équipe nationale نتاع l'équitation في l'endurance. endurance équestre. اي. OK، كيما خليل صاحبنا، مشينا بحذاه انا وفكرون زاد، عملنا حمامات عندهم club نتاع تعمل équitation، تعمل شوية ride، معناها تعمل دوره بالحصانيه وكل. اما هو الطفل ذا صديقي خليل يعمل endurance équestre. ما كنتش نعرفها انا sport اللي هي نتاع endurance، مش course، معناها للعباد اللي يمكن يسمعوا ماهيش course، juste شكون يجي الاول، كيما الرالية ما بحصان، يعني مسافة طويله، c'est ça؟ نحكيو على 80 كيلومتر، 200 كيلومتر، 160، فما اكثر، معناتها يوصلوا اكثر من هكاك. وانا الحق epic، it's epic، كيما الرسول اللي هازز واحده، هز معاه رساله. مونغول هذوك اللي يبدلوا على بعضهم. صحيت، اي، شوية ماكله وشويه، تلقى يشعل نار وحده في الجبل. يشرب شوية بول حصان خاطر فماش ماء. انا الحصان عندي juste تك تك انت. bien sûr. الحصان مش كيما الموتور، بسكليت. بسكليت كي ما تقولهاش تقف ما تقفش. الحصان ينجم يقف وحده، ينجم يشوف خطر يقف، ينجم يعمل برشا حاجات. du coup لازمك تعمل relation بيناتك انت وياه. هذا ما يذكركش مثلا في assisting driving في الكراهب جدد وفازات؟ كأننا نعملوا في reverse engineering الحصان. بدينا بالميكانيك، طيب باش نبداو يعاوننا بالمخ، يقولنا هفوف هذا شبيك مقدم بي. بالضبط، نحبوا نخلطوا. نعملوا كي معناتها الهدف نتاعنا نصنعوا كرهبة تقولش عليها حصان وتخمم. كيما حصان الكتروني عنده اربعه. ويجري ويمشي ويلوث في الطبيعه. ويلوث الطبيعة برشا. مش يعاون الطبيعه. oui. donc بديت من الاول في ال saut d'obstacles. كانوا فعنا برشا des défis، خاطر معناتها نخلطوا غاديكا فما حصانيه، لازم c'est répartition على l'équipe. كان عندي انا شوية نحب برشا تحدي، donc ديما نحب اكثر حصان كيصح، اكثر حصان هايج، فزيت هكاك. اه، تحب اكثر حصان ياخذ وقت باش لازمو اكثر قوة واكثر mental باش I think stronger connection يخرجوا من الحاجات هذوك. معناها نتصور باش تروض حصان هايج برشا ولا حاجه، une fois تعملوا ال lien، نتصور ال lien هذاك باش يكون اقوى من ال lien نتاع حصان déjà هادي هكا، يجي عبد يحاول يروض تك تك فيسع فيسع، non؟ نتصور quand même، ما نعرفش، نتصور قاعد this is based on absolutely nothing. هو ما خلطناش للترويض، خاطر باش تخلط معناتها ترويض و dressage c'est un niveau très élevé. non، مش ترويض، اما juste العلاقة باش تركب. voilà، كي باش تركب déjà، كي باش تركب على حصان هو يحس بيك. نهار اللي تبدا متغشش حاجه، نهار اللي تبدا فرحان حاجه، نهار اللي تبدا ما عندكش confiance في روحك يحس بيك. وصاروا لي bien sûr برشا تجارب، ويقول لك ما تتفرس كان ما تتهرس، تحت برشا مرات. وفما مرة قعدوا جمعه كاملة يعيطوا لي بصله، خاطرني تغرست كل بصله. مخيبه، ركبت على حصان يخرجوا عليك في تسمع فكرونا راه باش نطيحوا برشا. ما انا ما نحبش نطيح، راني نخاف. alors نجم انت تختار en fait. فما شكون يقول لك maximum de sécurité جملة ياخذ هكا. فما فرسه كانت عندنا اسمها دلوله، اسمها على جسمها. انا ذيك. هذه اصلا tellement ما تجريش و tellement راكحه وعاقله، نعملوا اختارات شكون يطلع فوقها وينجم يجريها. لازمك تكون un très très bon cavalier باش تخلط تخرج بها galop، sinon مستحيل. هسه كيفي انا format حصان، ça va، سايب علينا. كنتو ماشيين بزيد قاعد انا. شبيك مزروب؟ فما كيستي. كلمة فكرون هذا، شبيك مزروب؟ شبيك مزروب بشوية. اي. وفما انواع اخرين الحصان كيما العباد بالضبط. فما كيما نقولوا احنا فرسه سخونه، تلقاها تمسها دوبليش هكا ولا هكا تهرب تجري بيك. فما حصان ذكي خبيث، juste يحب يطيحك. فما حصان كل حصان بالحق وشخصية نتاعو وكيفاش يتعامل معاك وانت كيفاش احساسك. انت donc عملت 3 سنين مع ال club، وقلت لي من بعد العام الاخر you got picked up في الفاز هذيك. نتاع l'endurance. alors كي كنت مع ال club وقتها، le président de la fédération des sports équestres عمل لنا événement promotionnel، قال الناس الكل حب يعمل فازة يجيو العباد les cavaliers يعملوا obstacle. يجيو نهار يشاركوا في compétition وديه نتاع endurance، juste باش نجربوا كهو. قسمونا على عدد الحصنيه الموجودين ومشينا للرواد وكل شيء. وقتها puisque احنا les cavaliers اكثر برشا من عدد الحصنيه، قسمونا كل زوز على فرسه ولا على حصان. Donc تعمل 40 كيلومتر ال boucle الاولانيه، من بعد تعمل 40 كيلومتر ال boucle الثانيه. اما في ال boucle الاولانية cavalier، ومن بعد يبدل، يقعد نفس الحصان ومن بعد يبدل. Voilà، لا مش مع بعض، كل مرة واحد. فما هي boucle دوره واحده. Donc تخرج تعمل ال boucle، ترجع. بعد يطلع الاخر تعمل ال boucle. Voilà. وما قداش طولها ال boucle هذيك؟ 80. كل في كل هي 80 مقسومة على يعني 40 كيلو. 40 كيلومتر، 40 كيلومتر. والحصان يرتاح فيهم؟ Alors هو l'endurance effectivement لازمك توصل حصانك في état باهي، ما لازمكش توصلوا معناتها تعب. فما يقيسوا له معناتها كيفاش نقولوا ال cardio نتاعو. Rythme cardiaque. Voilà، rythme cardiaque نتاعو. اذا كان يفوت معناتها valeur معينة يخرج éliminé. كيف كيف كان توصل حصانك تاعب برشا ولا يكوع ولا ساقه مضروبة يخرج éliminé. احنا وقتها كي ال cavalière اللي كانت معايا في l'équipe كي عملت هي ال boucle الاولانيه، كي وصلت الفرسه كانت limite، معناتها ال vétérinaire قال ربي معاك. De préférence تحط تخليوها ترتاح، فهمتني. وقتها y avait l'entraîneur نتاعي عنده confiance فيا على الاخر ويشوفني انا مغرومه وعندي connexion كبيرة مع الفرسه هذيك وكل شيء. وزيد وقتها حتى le président de la fédération قال اذا كان ما فماش خطر على الفرسه خلينا نعطيو، خلي العباد يشاركوا. معناتها بالحق خذا موقف به. Donc انا خديت الفرسه، طلعت فوقها، بديت. Bien sûr عندك وقت limité لازمك توصل فيه وكل شيء. OK، voilà. ما هو juste باش كي تتلفت لك زاده en même temps. نعمل هكايا. OK، هاي. كمل. Donc عملت ال départ، كانوا وقتها برشا احاسيس نتاع responsabilité، نتاع خايفة مع كذا. من بعد وقيت قلت شوف نهى، اكثر حاجة هي ال mental. نحسب روحي كايني في séance نتاع entraînement نتاعي عاديه. عطيت لها برشا حب وحنان الفرسه نتاعي، خاطر الفرسه والحصان يحب برشا communication. نمسح عليها، نحكي معاها و ainsi de suite. ومشينا، وبشوي بشوي حسيتها بدات ترجع كيما انا نعرفها، كيما مستانسه نترن عليها. وكملت ال boucle وخلطت في الاخر. و كي جاي يعملها في ال contrôle ما صدقش باللي هي كانت نفس الفرسه اللي خرجت بها انا. OK، nice. C'était un moment très très fort. حسيت بوقتها ب fierté كبيره. وقت حتى l'entraîneur نتاعي اللي هو كيفاش نقولوا معروف عليه بالصعب على الاخر وكل شيء، جاي قال لي نهى عملت لها الفرسه؟ ما ماهوش مصدقين. وانا وقتها tellement فرحانة عينيا زغلت بالدموع، ولتوا نتذكرها الاحساس هذاك نتاع Nice. Voilà. انا عجبتني le fait انه déjà ال sport يفالوريزي معناها ال but نتاعو انك تخلط بالحصان في bon état déjà، وال élimination تصير اول ما الحصان يتضرر. كيفاش نقرروا شكون ربح؟ لازم l'état باهيه ويكون اقل وقت؟ فما فيها حكاية وقت وكل. انا الحق ما عنديش علم كبير بها، خاطر وقتها استدعاونا à la dernière minute جمعه قبل. وديه قلت لي déjà. Juste باش نجربوا، باش نفهموا كل شيء. ما كنتش في مخي معناتها باللي انا نهار باش نخلط نشارك في هال compétition هذيك، ولا عندي عليها فكرة من بعيد. Mais كي واتات الفرصة مشيت وكل. وقتها كانوا فما معانا عباد مغرومين على الاخر وعندهم حصنيتهم وكل شيء. كي شافوا هذيك حطوني في مخهم، كونتاكتيوني ظهر لي بعد حكاية 3 اشهر ولا حاجة هكاكا، قالوا لي رانا شفناك انت في ال compétition هذيك وعجبنا على الاخر، واحنا رانا قاعدين نعملوا في équipe صحيحه وكل. Déjà ما شاء الله عليهم، معناتها وصلوا من بعد وصلوا في des degrés à l'échelle internationale. وعيطوا لي معاهم، كنت فرحانه، قلت لهم bien sûr. ودخلت وعديت ايامات مزيانين على الاخر. نخرج نهار كامل بالحصانه، نطلعوا في جبولات من شرت جديده، نخرج. Presque عام قلت لي هكاك. Presque عام، oui. حلو. من بعد هذا en parallèle وقت اللي تعمل في l'équitation، équitation وقرايه كهو؟ Équitation، قرايه. كي دخلت في l'endurance وقتها endurance وخدمه اول ما بديت. D'accord. اول ما بديت. يا اخي من بعد شنو صار؟ يا اخي من بعد اللي صار هو انه تقدمت بالكدا في les séances d'entraînement. C'est bon، باش نبداو في الرسمي والصحيح، باش نبداو في نحضروا في ال sélection l'équipe nationale. Malheureusement الوالدة مرضت وعملت opération، وكانت لازمني نكون انا موجودة معناتها 100% معاه. الايامات هذوك كنت الاربعة العشية نمشي نترينا، donc عشية كاملة حتى لكش لليل، نهار السبت عشية كاملة حتى لكش لليل، ونهار الحد نهار كامل presque. ما نعمل حتى شيء كان اني نكون مع l'équipe نتاعي الكل. كي الوالدة مرضت ما عادش نجم نكون معاها. اكيد اكيد. Donc حاولت n'ajuster روحي اكثر ما يمكن، bien sûr هكا قعدنا ك famille. اما priorities كيما قلت قبيله، déjà les priorités ديما يتبدلوا هما، that's what keeps us going déjà. خاطر ومن l'équitation شنو هي l'activité اللي عديت لها بعد؟ كي صار هكاكا قعدت نغزر، bien sûr كلمت l'équipe معناتها كل شيء، قلت لهم انتم عطيتوني فرصة تحفونا على الاخر، كنت نحب نكمل نواصل معاكم، mais اليوم لازم نبدا واقفة معناتها مع عائلتي ومع داري وكل. Donc خرجت، les activités déjà نقصوا على الاخر. حتى وقتها معناتها في l'époque هذيك كنت نمشي déjà نعمل spéléo، نعمل escalade، وليت نمشي باقل برشا، معناتها مرة في الشهر. كنت كل احد نخرج، كل احد نبدا في جبل. Spéléologie هي؟ الاستغوار. الاستغوار. Oui. يعني اكتشاف المغارات. الكهوف والمغارات. عملت مرة أنا spéléo، قعدت gravée في راسي الحكاية، très intéressant. وال escalade، bien sûr l'escalade، هذا العباد اللي يسمعوا ولا يتفرجوا، bien sûr هاد spéléologie ماهيش évident باش تكون معروفه، نتصور الكلمه. بديت ب spéléo من الاول؟ بديت ب spéléo، أي. اول مرة كي مشيت شنو حسيت؟ اول مرة كي مشيت حسيت روحي، عرفت مجموعة الكوموندو اللي بداو هابطين من اللوطة هكاك، بالضبط هكاك. وين مشيتوا اول مرة كي مشيت؟ معناها اول كهف وين؟ Alors اول كهف مشيت له كان وقتها je pense مشينا لغار حريز ولا خريز. وين هي؟ في، انا عندي mémoire ياسر خايبه. مش بنزرت، شمال؟ لا لا، في بيجا. شوف بيجا. مش غالطه ولا جندوبه. انا راني في مش الشمال en tout cas، معناها خاطر انا مشيت لغادي نحب n'identifier روحي معاها. فما في بنزرت زاده. في اشكال انا جربت. اي، في الهاوية، المغارة اللي تدخل فيها هكا. Bon، فيها زوز انواع، نجم من الفوق تهبط تعمل descente en rappel، نجم تدخل زاده من اللوطه، فما deux façons. مزيانه برشا. فينا لها هذيك زاده. و donc بديت معناتها نقصت شوية من les activités وكل شيء، اما قعدت عندي ديما نحب نقول شوف، انا نروح من الخدمه، نطيب، نقعد مع ما وكل شيء، ومن بعد هي ترقد، ومن غدويك الصباح نفس ال rythme وكل. حسيت روحي بعدت برشا على les activités نتاعي. قلت قعدت نخمم، لازمني حاجة اللي هي انا حره فيها، حصان مربوطة بوقت، وقتاش يحل معناتها، وقتاش l'écurie محلول، وقتاش صحاب الحصنيه معناتها مولاي الحصنيه يبداو disponibles، خاطر ما كانش عندي حصان نتاعي، فهمتني؟ اكيد. هي حاجة موجودة على ال liste déjà، ان شاء الله من المشاريع نتاعي يكون عندي حصان، voilà. Donc حبيت حاجة ليا انا بعد، voilà، نحكم فيها انا libre، وقت ما نحب نخرج، وقت ما كذا. في مرة معناتها قلت لك une fois par mois نمشي للجبل وكل. مرة وقتها نمشيو، عندنا séance نتاع spéléo في زغوان، احنا فوق جبل هكا، وفي زغوان فما طلعت سيدي بوغابرين، كياس يتعديو فيه الكراهب، فما عباد طالعين بالبسكليتات في الكياس، des vélos de route. انا وقتها ما نسميش، ما نعرفش شنو هو الفرق ما بين vélo de route، ما نعرفش باللي فما vélo نتاع جبل. انا قاعدة هكاكا ونشوف في بسكليتات طالعين، غزرت قلت نحب نفس الحاجة اما نحب نبسكل في الجبل. كهو، قعدت في مخي الفكرة تزن. كملنا séance نتاع spéléo نتاعنا كل شيء، روحت للدار، حليت l'ordinateur، كتبت، جماعة ال VTT اللي باش يسمعوني الكل باش يقوموا يضحكوا، كتبت vélo dans la montagne، هكا كتبت. We all go through there. Donc vélo montagne، VTT، mountain bike، كذا. بديت نكتشف وكل وكل وكل. هذا العالم الجميل. هي قلت هذا شنو لازمني. دخلت على groupe نسال ونلوج على بسكليت للبيع وكل شيء. وين فتكم بالحديث، قبلها اول ما تغرمت بال spéléo بال escalade مشيت عملت un petit voyage في الجزائر. الجزائر معروفة على الاخر بجبولاتها، à travers l'association اللي كنت فيها، donc l'association تاع زغوان، تاع عندنا برشا معناتها des associations في الجزائر، اصحابنا وحبابنا يجوا بحذانا، نمشيو بحذاهم وكل شيء. Donc حضرت un petit trip في الجزائر، هزيت sac à dos نتاعي، خيمتي وال matériel نتاع ال camping، ومشيت غاديكا. في وسط الرحلة هذيك نتاع الجزائر ندخل une boutique تبيع دبش نتاع sport second hand، اما كبيرة على الاخر، في الوسط عاملين ديكور نتاع جبل، حجر وفازات هكا وكل شيء. في وسط الديكور هذيك واقفة بسكليت. تغزر لها تقول ملا وحش. هكا كحلة sauvage wild. يا ميمتي اسمها. scène تتخيل فيها تقول شايف في فيلم، عرفتك هي دخلت عمتك من بعد. بالضبط بالضبط، على الاخر كل عيني يعملوا هكا قلبي. الدنيا الكل ظلامت والبسكليت بالضوء. صحيت. Nice. Voilà. Coup de foudre مع البسكليت. Coup de foudre كبير على الاخر. نظرت هكا وما شفت السومه نتاعها، هي ما يقارب المليون تونسيه. عام قداش؟ هذايا وقتها c'était عام 2012. 20 10 سنين التالي. هكاك. 11 سنه. كيسحب مليون معناتها وقتها بسكيت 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 باهي. اما جديدة هذا. شبه جديده. شبه جديد. هي من بعد انا كي وليت نفهم في الماركات عرفت بلي en fait هي impossible تكون جديده، خاطر جات تتباع مش في ال boutique، c'est boutique. تعرف انت second hand. الماركه، بريكش نلقاها من بعد نحط التصويره نتاعها. اي. أهي. شنو هي الماركة نتاعها؟ Rockrider، c'est الماركة نتاع Decathlon. Mais الاسم وحده في حد ذاته Rockrider، واو. Rockrider. معناتها you ride the rocks، what. Ride the rocks. تقف فوق ابقى كيك نحط لكم موزيكا من بعد. قعدت في مخي ما نفهم حتى شيء انا وقتها، نفهم نغزر كيما ريت عبد ما يفهمش في الكراهب، كرهبة حمراء مزيانه هكاك معناتها موجوده، نفهم حتى شيء أنا وقتها تو. في البسيكليت، بسكليت كحلة هكا تحسها sauvage، تحسها نتاع المفيد دخلت وقتها نلوج وكل شيء على groupes ainsi de suite وكل، c'était توا في 2014، نحن نحكيو في 2014. نلوج هكايا با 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 با، نلقى annonce نفس البسكليت اللي لقيتها في الجزيرة، هي بيدها، نفس اللون ونفس الاسم، باقي انا مازلت نعرف. سي هذايا. سي. سي. بعد Pas par hasard تو اللي صارت. تاع الفلوس، take my money. Take my money، yes. كتبت له هكايا، قلت له بقداش السوم وين نجيك، و commentaire نتاع واحد ظاهر ça y est باش يشري معناتها كل شيء. انا نعمل هكاكا، شوف في واحد جاني على ال privé قبلي قال لي ننصحك ما تشريش البسكليت هذيك ودرا شنو درا شنو. نغزر قلت شنو حكيتو هذا، شبيه جاني طول مطنبش ووقف الحكايه، باز عنده حاجة يحب يبيعها لي. قلت له تفضل، معناتها شنو تحب؟ قال لي بدا يحكي وكان تحب ما تحبش انت شنو، est-ce que تبسكل مستانسه تبسكل، شنو تحب تعمل؟ قلت هذايا خلينا ندخل ترى نشوف. دخلت على ال profil نتاعو نلقاه حاطط تصاور هكا، ساعة اول حاجة موشي business، ظاهر حاطط تصاور هو وخطيبته وقتها وكل شيء ainsi de suite. قلت هذايا نحيو على جنب. Déjà. Déjà سؤال، كي تمشي مثلا باش تشري اي حاجة ولا PC مثلا، يسالك شنو هي استعمالك، déjà هذاك احسن سؤال خير من اللي تحب i4 i5 تحب أي. اي درا شنو. هو déjà سألك. يا ودي وين نعرف انا. اول سؤال شنو هي استعمال، هو هذا déjà سؤال الاولاني، ايش أي. تعمل بها؟ شو تعمل بها؟ est-ce que تبسكل ولا شنو؟ Parfait. هو دخل لي sympathisé يحكي كل شيء، ما اما انت دخلش في بالطبيعة الأمور عندك الحق التكنيك. باش تخاف من الحكاية هذيك. اي انا يعني قلت logique. شنو هي الفازة معناتها، خاطر دخله وين يحب بقوة يوصل؟ و ainsi de suite، وما فهمتش بالضبط بالكدا معناتها شنو الحكاية كهو. بعد بدا يحكي لي، قال لي شوف انا راني في نعمل برشا بسكليت و VTT و ainsi de suite ونجم نغنيك وخرج معانا، وبدا يحكي لي هكا ونعاونك باش تاخذ بسكليت وكل. قعدت نوزر قلت معناتها حاجة ياسر محلاها، mais فما شوية نقاط استفهام معناتها صغيرة de côté. نقاط استفهام من شنو جاي؟ نتاع نتصور من تاع شبيه يعمل هكا ولا شنو؟ نتصور too good to be true. هيك. هذيك تحس لي هي ياسر parfaite باش تكون بالحق. نتاع تقول اي تحس فما engagement كبير على الاخر، معناتها نتاع عبد ما يعرفكش ما تعرفوش وكل شيء، ما نعرفش معناتها انا هكا شديت frein صغيرون. Oui. وقتها زاد بحكم اني كي نسال في العباد على الاسوام البسكليتات وكل شيء، جاوني برشا عباد يحكيو في حاجة جملة واحده، اجا اخرج تنهزك تبسكل تو كذا تو، mais c'est pas ça. معناتها انا ندخل نسال فيك على سوم بسكليت هذه ولا كذا، انت ما جيش تقول لي راني شفتك حتى commentaire وجيت باش نحكي معاك على البسكليت وهي juste كلام معناتها. باهي، who is this guy؟ من هذا؟ ما ال gars هذايا نشكره شكر كبير على الاخر، خاطر c'est grâce à lui j'ai eu mon premier vélo، vélo تحفون على الاخر، توا نتذكرو، توا عندي de bons souvenirs معاه، وما نعرفش كي نجم نقول اسمه ولا لا déjà. نتصور yeah. Alors اسمه نزار. نزار هذايا c'est كان يترينا يشارك في les compétitions نتاع ال VTT، مغروم على الاخر بال VTT، و tout simplement شافني معناتها نسال وكل ويحب ينصحني. ونحمد ربي خاطر برشا مرات في حياتي صاروا لي حاجات هذوما، انا je fais pareil مع العباد، شوف عبد يحب يعرف يحب يكتشف، je suis toujours là. وصارت كي صارت لي الفازة حسيت بالحق، حسيت بلي انا j'ai de la chance. فهمت. و c'est grâce à lui donc هزني الحانوت تاع بسكليتات في باب السويقه. يعني كي صار ال contact اول مرة مشيتوا تقابلتوا باش تشوفوا بسكليت ولا؟ كي صار ال contact، هو هاوش قال لي اصبر شويه، تو نجي نلقى لك بسكليت كيما لازمها وتكون باهيه وفي ال budget نتاعك و ainsi de suite. بعد بنهارين كلمني، قال لي جيب فلوسك ويجا، راني لقيت لك بسكليت. حق نتاع ربي، انا عملت غزرت لواحد من اللي معايا في الخدمه، قلت له شوف نهزك معايا، انت ال cousin نتاعي. وصلت، عملنا rendez-vous في تونس، وصلت نلقى سيد بسكليت و tenue نتاع بسكليت، casque، des gants، يا رب عرفتك الجماعة اللي تشوفهم في الفيديوهات نتاع البرا. تتفرج فيه، تسمع موزيكا épique في. صحيت، بالضبط، exactement. donc كي شفتو déjà هكاكا presque ارتحت معناتها 100% وهكا. He's serious، the real deal، the real deal. Exactement. وهزني في ال boutique، donc وقال لي، عمل لي هكا، تو نذكرها، قال لي كيفاش، قال لي تفضل راجلك البسكليت. هما خاطر بسكليتهم يعيطوا لها مرتي، donc بالنسبة لنا بسكليت راجلك. هكا. donc جربت هالبسكليت، عجبتني على الاخر. بديت نسال فيهم سؤالات، قلت هكا نحب نعرف شنو لازمني نعرف وكل شيء. الحق ما بخلوا عليا بحتى معلومه، هو وزاد كيف كيف مولا المحل اسمه رمزي. وين هو هذا المحل هذا؟ سامحني، وين المحل هذا؟ باب سويقة. ذكر اسمه ولا حاجة؟ ما نلقاولوش في page؟ ما نتذكرش اسمه، اما اي على فيسبوك رمزي VTT. اه، ظهري نعرف. سامع، قداش هذيك البسكليت الاولى تكلفت لك؟ Alors نجم ما نقولهاش المعلومة هذه. OK، bien sûr، اي من الاول كنت تقول لي كيما تحب. No sweat، اما sorry، معناها ما حبيتش genre اي. It's okay. Yeah. Donc بديت باسكل donc. بديت نباسكل وبديت نخرج مع groupe وكل شيء، نزار وال groupe نتاعهم وكل. وقلت له من الاول راهو برشا عباد، معناتها صار قلق، فهمتني؟ صار لي قلق وانا نلوج في les commentaires. Donc كيما قلت لك، برشا عباد juste يكلموا، يسالوا، يشوفوا طفله هكا وكل شيء، فما معناتها فما des commentaires معناتها déplacés وكل شيء. في الخرجات الحق ما صارليش قلق. في الكياس، اي نبدا في الكياس صاروا لي برشا مضايقات، صاروا لي معناتها برشا حاجات اللي يقلقوا. كي تمشي وحدك؟ كي نمشي وحدي. Donc من بعد في الخرجات مع ال groupe ما c'était impeccable، طيارة على الاخر، معناتها بالحق تحفونا بالكدا. نجم نحل فاصل صغير؟ Oui. باهي، القلق اللي يجيك كي تمشي وحدك، معناها تحس من انا نوع قلق؟ يعني قلق نتاع من ولاد اكثريته ولا 100% من الولاد القلق؟ من الولاد مثلا. من اكثر الحاجات اللي صاروا لي يقلقوني برشا، وخاطر تحس روحك ما تنجم ما تعمل، انه مثلا فما deux trois fois صارت لي يتعداو بحذاك بموتور يضربوك tout simplement، يضربك، يدزك، يعمل لك فازة نتاع ما تجيش. Donc تحس روحك بالحق ما يعني من نقصد insécurité، تحس روحك ماكش en sécurité كي تبدا تباسكل وحدك، c'est ça والا juste؟ هي شوف، انا وقتها ما مش حكاية insécurité، mais نقول في اي وقت تنجم تخرج فيه، خاطر حتى ريت اغلبية المضايقات هذوما يصيروا في وسط النهار. كي نبدا ماشي، انا جيت ملي شريت بسكليتي جاولت ديما نمشي للخدمة بالبسكليت، ما عادش نستعمل مواصلات، ما عاد حتى شيء. حتى قبل بابا كان ساعات هو يوصلني وكل شيء، non، نهز بسكليتي ونمشي بالبسكليت ونرجع بالبسكليت، نروح للدار نقعد مع ماما مع كل شيء، نركح لها امورها، من بعد هي كي ترقد وكل نخرج ساعات بالبسكليت نترينا معناتها في الحومه هكا وكل شيء في الليل، ça va. اما اغلبية القلق يصير في وسط النهار من بين العباد اللي يبداو مزروبين، يحبوا يمشيوا للخدمه، يقصوا، يشوفوك بسكليت في وسط ال rond-point، يزيد ينزل يحب يجي قدامك، فهمتني؟ ويصيروا الواحد ساعات. Sorry، انا نضحك خاطر ديما المشاكل يضحكوني، خاطر نتاع مش المشاكل، البهامه نتاع الشعب والبلاد ديما تضحكني. ما عندناش وعي. توا ال date اليوم نسميو تطورنا برشا، خاطر عدد العباد اللي يعملوا بسكليت كبر كبر بالكدا. اكيد. في 2014 ما كناش برشا، كنا شويه. وتوا on est très nombreux، beaucoup de groupes، beaucoup d'associations، الحمد لله معناتها. Et malgré ça مازالوا فما عباد بالكراهب ما يحترموش عبد على بسكليت، ما يعرفوش. هو كان نتفكر انا، même si ما عنديش permis، مانيش احكي اكثر واحد ينجم يحكي عليها الحكايه، ما في بالي في الكود الموتور والبسكليت تخلي من بيناتهم مترو، صحيحه فكرون؟ وينو؟ متر ونص، متر. متر بالي مترو، متر ونص ولا كيكة minimum مترو، نقولوا نحن متر ونص. OK. Donc déjà هذه عمري ما ريتها طبقت في الجمله. انا حتى سقت بسكليتات، سقت موتورات، يتعدى بحذايا نخاف. هو à part كل شيء، موضوع الكياسات déjà هو وحده ذاك لازم نحكي. هذاك علاش وقفت فيها انا. من غير ما نعمقوا فيه، خاطر كله مشاكل وكله. انا مشيرات الكل. حبيت تشحيمه بالعاني، ذاك علاش قلت لك خلينا نحلوه القوس هذايا، ما يسالش شحموا شوية العباد اللي يسوقوا ورا كرهبه. حل عينيك تشوف بسكليت تفكر راهو ذاك العبد ذاك يخاف برشا كي يتعدى بحذاه تجري. وبالنسبة للعباد اللي نذكر كنت نبسكل قبل، بابا يعطيني فلوس باش نمشي نعمل قضية في الكرام من centre-ville، نمشي بسكليت عادية لا هي خرده. نتعب في ثنيه. كيفاش هبط بسكليت عادية ماهيش خرده؟ خاطر انا وقتها ما نعرفش معناها فرق البسكليتات. كيفاش عرفت الفرق في ال période هذيك؟ كيفاش يتعدى بحذاك وانا نحاول نتعدى بحذاك كاميون تهزني شوية نمشي لل train، نتعدى في اثنين اتجاه، ما عرفت نجي بعد اتجاه. اي donc تخرج تقضي بسكليت مفجوع تبدا. اي stressé، مش ماكش مرتاح. انا ديما نعس وديما نثبت، وخاطر ريت راهو تعدى بحذاك ساعات semi يلوح وما فماش بلاصة في الثنيه، du coup لازمك تمشي في الحجر ولا في الثنية في الطرف. وانا بطبيعتي مانيش سواق معناتها juste على l'endurance باش نمشي ونجي. وكي معاك انا يتعدى هكاك تخاف يخوف. وتنجم تتضرر معناتها. المشكلة الضرر اللي نجم يصير كيما اللي قال تتعدى بحذاك يدزك نجم نموت حتى كنت قصيرة، اما تنجم حاجره اي حاجة تقتلني، نجم نتضرر. علاش gratuitement؟ اكيد فما business مش في محله زاد هكا ولا انا هو ذاك déjà حشمه على الجنس الذكري في تونس. انا ذوما نحب ناخذ فرصة باش نشحملهم، فهمت لك العباد اللي كي يشوف، خاطر باش نكونوا واضحين معناها كي في تونس نشوف انا فتاة جميلة هكا على بسكليت عامله casque باش نحس باعجاب، باش نقول admiration، هي تبدا مو الاحساس يبدا من الاول نتاع يا، اما هو انسان معقد شوي donc يعمل هاك ريدا ذيك message لك العباد ذوكم، تخيل روحك من برا تغزر روحك تعمل راك تشبه الغوريلا احش مريض. كملوا تفضل. ونذكر توا كي كان يحكي ايمن، ذكرت مرة فازة صارت لي من طفله، هذيك اكثر حاجة قعدت لي بالحق gravée في مخي. مرة خارجه من الخدمة، donc وقتها à l'époque من الاول كنت نخدم في قريب لل centre-ville في مونبليزير، ومن بعد وليت نخدم في الشرقية، متعدية من القنطرة اللي ما بين سكره واريانا. دوب ما فت القنطرة هذيك كانت فما طفله تمشي هي وبعثها صاحبتها وبحذاها طفل واحد اخر، وانا متعدية بسكليتي هزه sac à dos فوق ظهري اللي فيه دبشي و ainsi de suite، ونمشي شاده يميني bien sûr باش الكراهب يتعداو. Donc انا شاده يميني قريبه للتروتوار وهي جاية هكا، ما نشوف كان فيها نطرت عليا، شدتني من sac à dos، جبدتني، عرفتك اللي عبد عمل لك هكا وهكا، juste حابة طيحني من بسكليتي. Aggression man, she's being a dick. Aggression بدون اي سبب. Bon انا heureusement وقتها نجمت نشد l'équilibre نتاعي، ما طحتش، mais c'était trop risqué. كان جات فما كرهبه معناتها juste ورايا راهي دخلت فيا. حاولت معناتها نشد l'équilibre اكثر ما يمكن، نقص من البسكليت، جيت على ساقيا البسكليت طاحت، تنحت لها سلسلة وصاروا لها هكا des petits dégâts. ولا متعاركه عاد ونيو جبدت بوسعاده. مشيت لها انا قلت لها شنو مشكلتك معناتها شبيك وكل شيء. قالت لي انت شنو مشكلتك؟ الطفل اللي معاهم تقدم هكا باش يحكي معايا، قال لي شنو؟ قلت له سامحني انت ما تتدخلش، معناتها الحكاية صارت بيناتي انا وياها. انا قلت له هكاك وهي قالت لي تحكي مع خطيبي. Super Saiyan. اسمع assholes. Let's move، نحكيو برشا عن خايبين، نعطيهم في برشا وقت. يزيهم ياخذوا اكثر. بسكليت اذا بديت تبسكل عاد، اي voilà وصلنا لغادي. بديت نبسكل، بديت نخرج مع ال groupe نزار وال groupe هذاك. عن نزار VTT، تحية لنزار. تحية لنزار. Donc خرجنا مرة، عيطوا لي وقتها مطر تصب وكل شيء، نهار حد كلموني قالوا تخرج بسكل، انا ماشيين للبلفيدير. قلت لهم نخرج نبسكل. كملت وقتها طيبت الفطور، ركحت الامور كل شيء، دار جوها باهي. خرجنا مشينا نبسكلو، قالوا احنا 6 7 من الناس، معنا زاده واحد من اكبر الاسامي في البسكليتات في تونس، مهدي ثامر، زاده تحية كبيرة ليه. المهدوش. مهدي اللي عنده espace vélo في باردو. OK. معروف بالكدا وما شاء الله عليه، معناتها عنده très très bon niveau، وما كانش يبخل علينا. حتى شيء، معناتها في النصيحه، في كذا، ديما موجود. Nice. Bon، كي جيت وقتها فما شكون، زوز من الناس اللي جات معنا طفله باش نتعطلوا. انا ما فهمتش معناتها بالضبط شنو الحكايه، ما هاي زي يقولها مرة مرتين كهو. بعد بدينا نبسكو في البلفدير، في كل circuit هذوكم، ومطر وتجبد وطبعه، وانا شيخه الضحكة منا الغادي. نتعديو هكا، كل passage يغزر لي نزار يقول لي: اسمع، شد روحك، لنا هبطه كاسحه شويه، لنا كذا، لنا درا شنو. Directives. عملنا circuit كامل، ما هبطت من البسكليت حتى مره. فما من الاولاد اللي limite تقلقوا شويه، فما شكون هبط على ساقيه. تعدينا des passages زلق وكذا و ainsi de suite، ولقيت روحي بالقدا معناتها. ما بالحق كنت فرحانة على الاخر بروحي، وهما زادوا كانوا فرحانين بالقدا بيا. Donc نزار ومهدي قالوا لي: ما شاء الله عليك، ال niveau نتاعك تحفون، علاش ما تدخلش تعمل les compétitions؟ قلت لهم: انا راني نحب sport، ما نعملش معناتها c'est pas pour la compétition. إيه، اجا معانا وما يسالش وباهي وفي les compétitions، وشجعوني الحق باش نكتشف ال monde نتاع ال compétition. بعدها ب3 جمعات اول compétition انا نشارك فيها. صارت وقتها في رادس. شاركت في ال compétition، غلطت في الثنيه. شنو what's the compétition؟ معناها course ولا؟ Course. Course. تشاركوا، تخرجوا مع بعضكم، مثلا البنات الكل يخرجوا مع بعضهم، وشكون توصل اول واحدة وشكون ثاني واحدة وشكون ثالث واحدة وكل شيء. فما برشا بنات جاو؟ ما كناش برشا وقتها، on était même pas سبعة بنات malheureusement في ال VTT من وقت. قداش مثلا par rapport للولاد؟ قداش الاولاد؟ الاولاد minimum 40 minimum. في وقتها كي اول ما بدينا ما كانوش برشا برشا من الناس. 2015. هذايا 2014، هما déjà عندهم عامين موجودة معناتها ال VTT، ما ماهيش بطريقة officielle. فما برشا ال vélo sur route موجود عنده سنين برشا، وعباد تعمل des compétitions، des niveaux معناتها، وعندنا اسامي معروفين وكبار على الاخر. اما ال VTT مش معروف، معناتها مش معروفه، وما كانش حاجة للدولة مشجعتها برشا، فهمت؟ حتى قعدت كان في 2017 2018 باش ولات فما section تاع VTT، ولات مستعرف بها شوية وكل. شنو صار في ال compétition؟ في ال compétition هذيك ضيعت ثنيه، خرجت من الكياس، ما خرجت من الغابه، بسكلت في الكياس، نلقى روحي نبسكل نبسكل، وصلت حتى الولاية نتاع بن عروق، نتاع شو اسمها هي، من فرحات حشيد ولا حسيلو بلاصة رادس. تخرج من رادس، تخرج بعد ال cité olympique وتدور على اليمين. Yeah، you went off course، خرجت. خرجت من بعد، قلت c'est sûr انا غلطه اللي خرجت الكل. عاودت رجعت له، رجعت في وسط ال circuit وسالت غاديك، ومن بعد قال لي راهو en fait لازمك تمشي منها وكل. كنتش نعرف انا، ما كنتش معناتها بالنسبة ليا. ما جيت الاخرى؟ جيت ال quatrième وقتها. Même pas. باهي برشا، باهي برشا. قداش طولها approximativement الوحدة loop؟ وقتها je pense كل في الكل 15 كيلومتر، 15 16 كيلومتر، حاجة هكاك. Voilà. وسط الغابة نتاع. وسط الغابة نتاع. ماشية. كبيرة هي الغابة تاع رادس. كبيره. عمري ما دخلت لها. كبيرة. دخلت انا، عمري ما درتها الكل، لما دخلت. عظيمة يا عظيمه. تظهر مزيانه. وفيها potentiel كبير كي زدت تلهوا بها اكثر من هكاك. معناها يتلهوا بها؟ Côté نظافه، côté sécurité، خاطر مرة زاد عملنا compétition فيها و limite صار braquage الواحد من les compétiteurs. اه oui، OK، sécurité يعني. Voilà، وهذه حاجة من الحاجات اللي وقتها زادت شجعتني اكثر اني نشارك في المسابقات، خاطر تصور انت احد تلموا الناس الكل، عندك circuit حاضر، عندك عباد، فما حماية معناتها محطوطة de côté، فما عباد موجودين، ما مش كيما تمشي وحدك بسكليت تقول تخاف من ال braquage. نهز معايا بسكليتي نبدا في جبل وحدي ببقعه ما نعرفيش، نخاف من ال braquage. Yeah، بلايص. من بعد. برشا بلايص. اي، من بعد. كي راحوا يخاف من ال braquage. من بعد بالوقت تعرف البلايص وكل. من بعد عملت برشا معناتها des tournées en vélo VTT في جبولات toute seule. وكل. شنو هي اطول مسافة عملت؟ لحظة برك، فما فيديو انت هبطتها، اول فيديو هبطتها نتاع بالجبل في الفيسبوك. انا قلت كي شفت الفيديو نتاع انت وقتها، فما فيديو POV عندي، عملت فيديو، هبطت فيديو معناتها POV، النظرة نتاعك انت وانت تسوق. اي oui. عرضتني. تاع البسكليت. نسخايلها بارتاجيت، اي نسخايل معناتها نويو عندي وقتها من période ما قابلتكش. Oui، صحيح. نتخيل هي بارتاجيت فيديو نتاع عبد حد اخر في l'Europe، طلعت هي، قلت اه. اه OK، nice. وال عملت des tournées ولا شي تسميه، معناها مسافات طويله؟ Alors période donc اللي بديت نبسكل فيها، من الاول juste كنت نعمل في les compétitions، نمشي ونجي معناتها على الخدمه. بعد الحمد لله معناتها ماما تحسنت على الاخر، ووليت انا je peux me permettre اني معناتها نرجع les activités نتاعي، اني نقعد بعيدة على الدار شوية و ainsi de suite. وزدت اكثر معناتها كي تغرمت اكثر بالبسكليت وال niveau نتاعي الحمد لله طلع. Déjà في من 2015 بديت معناتها اول les premières compétitions في 2015, j'étais première معناتها في les compétitions. حتى من البسكليت خديت بسكليت gamme اقوى شويه، بديت نولي. تحس بالفخر كي تعمل des activités هكا اكيد. Bien sûr. هكا ولا باهي؟ نجم تتخيل عباد اللي ما يعيشوش بال rythme هكا، شنو تنجم تقول لهم؟ نقول لهم كونوا معناتها ouverts لل changement. Changement ساعات مش ساهل، مش العباد الكل عندها ال courage باش تمشي vers un changement، والا ماهوش ساهل انك تتقبل حاجة اللي انت ما تعرفهاش، ما عندكش فكرة عليها. شنو تنجم تقول لهم كاغراء نتاع كاينك تحب تبيع ال produit، معناها الحياة اللي انت، خاطر راهو نويو فما، معناها كلنا نعرفوا اللي فما برشا عباد، انا منهم déjà partiellement، معناها انا les activités نعملها شويه، انت تحسوا كي ال mode de vie. فما خليل دي زاده ديما مع الحصونيه، احمد ديما في l'escalade في الجبل. العباد هذوما عندهم حاجة en commun اللي هما l'activité اللي يعملوا فيها كيما نقولوا وتاكل لهم ال maximum نتاع وقتهم وكل، هي حاجة يموتوا عليها، يحبوا عليها. فما عباد تعمل في العكس، العكس تماما. فما عباد تمشي تخدم في poste ما عنده حتى علاقة بالشيء اللي في الشركة ذيك ولا اللي نتصور حتى اللي في ال guichet نتاع بلديه déjà ما عينوش باش يخدم في بلديه، يقعد 9 سوايع، 5 سوايع في النهار بالتكركير نتاعو الكل. اما باقي معناها فما برشا عباد تعيش في، حتى زادت تنجم تاخذ des choix في الحياة اللي ما ينجموا peut-être يندموا عليه ولا من بعد يريغريتيوه. انت مثلا خذيت des choix في انك تتبع الحاجة اللي تحس روحك تحب تعملها. والله كنت نحلم بروحي نركب على حصان ونعمل هكا، خلينا نمشي نعمل club équitation. معناها كي ريت البلاكه انت، l'annonce، l'affiche، قلت اول حاجة خممت فيها قلت هذا عندي منه ال rêve، مش هكا ولا؟ Donc جلبت انتباهك خاطرك تعرف روحك انت تحب تعملها. Donc كي عملت الحاجات هذوك، satisfaction من بعد، الاغراءات هذوك باش نغريو العباد باش انهم يعملوا كيف هكا ولا؟ كيفاش الحياة من منظور انسانه؟ Déjà تو مازلنا ما وصلناش les activités الاخرين، مازلنا خاطر مازلنا هنا في l'équitation وال VTT، تو مازلنا كي بدينا. باش تهزنا principe ال VTT باش توصلنا للهريسه. نتصور اي. Oui, ال VTT وال parapente هما اللي باش الحياه، معناها منظورك للحياة كيفاش ولا à un certain moment وقت اللي بديت تعمل في ال VTT وبديت تعمل في الدور مع الجماعة بالبسكليت، كيفاش وليت تغزر للدنيا معناها déjà؟ Alors النظرة تتبدل اول حاجة في علاقتك بروحك، خاطر فما ثقة تتزاد على الاخر في العبد كي يوصل يعمل حاجات ما كانش في باله يعملها. ساعات نخلط البلاصه، نخلط الجبل، هابطة كبيرة على الاخر وحجر و ainsi de suite، ونقول لا ما نجمش نهبطها، بعد تقول لا لازمني نهبطها، ونهبطها ونجم. تحس روحك معناتها ربحت برشا ثقة في روحك. الاحساس انك زاده تمشي في بلايص جدد، انك défi بينك وبين روحك، اليوم عملت ما نعرفش قداش من كيلومتر في وقت معين، غدوه نعمل اقل بدرج، بعد غدوه نعمل اقل بدرجين، ainsi de suite. هذاك c'est des défis ما بيناتك انت وما بين وروحك. وانا كي بديت la compétition c'était بيناتي انا وروحي، مانيش من genre العباد ال compétitifs. برشا عباد كي يسمعوا ويعرفوني وكل ديما في مخهم انه هي عملت la compétition وكل شيء، elle est compétitive، ويبهتوا كي نحكي ونقول لهم en fait non, je suis pas compétitive. صارت لي مرة في compétition de vélo, j'étais la première، قبل ب 5 متر من l'arrivée وقفت، استنيت الطفلة اللي ورايا تتعدى ومن بعد دخلت وراها. وما فهم حتى حد حتى شيء علاش عملت هكاك، mais c'était presque كما نقولوا انا وقتها un peu fin de carrière بالنسبة ليا. بديت نخمم اني نخرج من البسكليتات وحبيت نعمل un coup de boost للطفله هذه باش نشجعها و ainsi de suite. J'ai fait ça و c'était وال plus اللي جاني انا من الاحساس ومن هي كيفاش غزرت لي وقالت لي ميرسي، اكثر برشا من اني نطلع على بوديوم وهاني première place وهاو عندي coupe و ainsi de suite. OK، معناها وليت تخرج من zone de confort، تواجه الخوف. كي قلت لي زاد تشوف pente، خاطر هنا نشوف في شبه ما بين l'escalade زاد مع احمد وقت حكي كيفاش خوف، هي ديما مربوطة بك وين تحس challenge اصدم، وين تحس كاينك tu hésites اصدم هكاكا. Petit à petit وليت انت توجهت في الحياة نتاع les sports هذوما. Oui. Non, c'est ça. اي donc كان ما جاوش satisfaisant نتصور الاحساس هذاك راك ما كملتش في ال vélo راك ما هو الاحساس donc مربوط كما كنت نحكي لك، انت بيناتك انت وروحك. وحاجه اخرى زاده مهمة على الاخر اللي هي ال groupe، العباد اللي دايرين بيك. تخرج مع groupe تبارتاجيو نفس ال passion، والاخر ينصحك والاخر يحكي لك كذا والاخر يعمل فازة تضحك، ambiance تحفونا على الاخر، تنسى كي تبدا جمعه كامله. كلنا معناتها انت قبليك حكيت على عباد تخدم ب9 سوايع وتلقاه يخدم في خدمة ما يحبهاش. كلنا تعدينا معناتها ب l'étape هذيك. ومش كلنا عندنا ال choix باش نختاروا خدمة اللي باش نخدموها. واغلبيه العباد معناتها في تونس كلهم obligés. تحكي pourcentage كبير يقول لك ماذا بيا كان ما نخدمش اما ما نجموش. Donc تكون obligé tu suis le rythme هذاك خاطر مش الناس الكل. Bon، العباد هذوكم زاد ينجموا يحاولوا يوفقوا، خاطر انت تو وصلت في période عندك زاد الوالدة وقتها تعبه وانت لازم تقف معاها وكذا، اما باقي وظفت، خاطر اللي ينظم وقته ينجم يلقى نهار في الجمعه. نعرف برشا عباد يخدموا في خدم ادارية وكذا ما عنده حتى علاقة بالمصيد، يمشي من بعد يصطاد، معناها صناره نحكي وكذا، ويمشي ويعرف des spots صعاب باش تخلط لهم، ويحط الكرهبه ويطلع وكذا juste باش يرمي كل واحده، يعدي 4 سوايع يشوي الحوت اللي يطلعوا كان طلع حوت، فما شكون يهزوا كلابهم معاهم. نعرف معناها ال passion حاجة مهمه، خاطر راها للعبد باش يبقى مش لازم يعملها خدمه. اذا كان تولي خدمة هي tant mieux معناها، اما باهيه باش تخليك القلب ديما ça va. انا كان كي نعمل حاجة انا passionné بها نجم بعد مثلا تعطيني انت ايمن tâche نتاع ما نعرفش montage par exemple، وانا نبدا ما عندي حتى فكرة على ال projet، نجم quand même نخدمه خاطرني déjà انا فرحان قبيله، c'est bon, j'ai eu ma dose ليا انا، نجم هنا نخدمها تو الخدمة ذيك bêtement من غير ما نتغشش منها الخدمه، فهمت؟ انا عندي مع الحكاية طولت معها بالرسمي خاطر قلقتني برشا. خدمت، انا بديت نخدم من عمري 12 سنة وخدمت على القليل نحسب فيهم، فما نهار نتذكر في خدمت نحسب فيهم، فما فوق ال 16 17 خدمة خدمت. ديما نحس روحي نجم نعمل الخدمة وعندي مشكلة كي ما نجمش. بديت كي نلقى روحي مش قاعد نجم في الخدمة نتقلق، علاش ما نجمش؟ باهي، نتعداو المرحلة ذيك وتستانس بالخدمة وترجع تخدم وتدخل الفلوس وكل شيء. 3 اشهر 4 شهور تبدا l'insatisfaction ويبدا القلق ويبدا stress و l'anxiété تبدا. مع برشا خدم جربت برشا ونوحل عمري ما نلقى روحي مرتاح. Dernièrement كي سكرت، كان عندي restaurant سكرته، حسيتها احسن décision خذيتها في حياتي. اول مرة في حياتي نقول مش واحد طردني والا marché وفي لا، انا activement جيت قلت non، الخدمة هذه قلت هذا انا باش نقف ورا comptoir ولا ورا حاجة ونقعد قاعد، نقعد نحكي مع العباد وندور ونعاود. Non من الوقت اللي نضيعه انا ريت كي في اربع مثلا توا في 4 سوايع خدمه، نروح للدار نسكر على بيتي كل شيء، نخرج في 4 سوايع خدمة اكثر مني نعمله في خدمة واحد اخرين ونكون 12 يوم. في 12 بالرسمي، خاطرني مرتاح concentré 5000% في الحاجة اللي نعمل فيها، ونحب نزيد ونحب نحسن، خاطر بطبيعتي ما نحبش نبلفط وما نحبش نبدا نزرب sous stress. هي بركة تكمل بركه، اعطيني تكمل، راي روحي طلعت هكاك. وصلت نعدي في سنين. وانت تعمل في خدمة juste ماذا بيك توفى. ماذا بي ريت اول نهار كي تقوم تبدا تدعي ان شاء الله يوفى في ساعة النهار هذا، وماذا بيك تكملوا باقل عصب possible. انا اي عبد يحس في الحاجة هذيا راك تعمل في حاجة ça va pas. بدنك ومخك راهو يبعثوا لك des signaux ديما، اسمعهم وفهمهم. خاطر اللي نعملوا برسمي حبيت نفرسي على روحي ونحس روحي انا ندهك، معناتها نجم ندهك، مانيش ما اما à quoi bon تدهك في حاجة ما انت ما تحبهاش معناها؟ مانيش باش نعملها بالباهي، مستحيل نعملها بالباهي. في الجابون عندهم concept نتاع الايكيغاي، في الفرنسيس يترجموه la raison de se lever le matin هكا زعما. اما ايكيغاي هما زاد في الجابون هما منظمين، قال لك تنجم تطلعوا juste تعمل diagramme هكا وتحاول تطلعوا، مش تطلعوا في ضربه برك، اما تحاول تسعى انك تلقى الايكيغاي نتاعك اللي هي intersection ما بين انت شنو تحب، انت شنو تعرف تعمل، العالم شنو يستحق، وشنو تنجم تخلص عليه. اربعه، l'intersection نتاعهم هي ذاك ال vocation نتاعك. علاش في الجابون تلقاه نجار، نجار حياته كاملة هو ويعمل في اللوح. يصنع لك دار من بعد من غير حتى مسمار. معناها تلقى الابداع نتاع سيف الساموراي. كذا انك مش تلقاها الحكايه. اكيد. اما خاصة في الوقت نتاعنا، مش كيما مثلا تربيت انت وبوك وعلمك صنعه. في وقتنا توا معناتها عندك ال choix، اما ال choix هذاك في حد ذاته كي هو برشا مشكله، خاطرك ما عادش تعرف تقرر. Justement، هو ال path، يقول لك ال path is already good enough، مش لازم تلقاه، اما ال path. اما انت تتصور روحك الجملة هذيك يقولها لك واحد وانت عمرك 22 سنة ولا 20 سنه. اي صحيح، ما نفهموش، يعني نقول شبيه هذه يا راجل خرف. برا برا. يا برا. هيا. باهي، نرجعوا عاد. قلت لي donc في ال vélo حسيت روحك fin carrière، donc غادي شنو قاعدة تحس؟ شنو فاش ترى روحك؟ باش تكمل في البسكليت؟ باش تقص من البسكليت؟ وقتها en fait كي نقول fin carrière، fin carrière في ال compétition. اه OK، مش الممارسة نتاع ال vélo. حتى كي قصيت les compétitions قعدت نبسكل، و même بعد ما قصيت les compétitions، صحيح جات période نتاع pause، من بعدها كي رجعت اقوى niveau، اقوى برشا ونمارس اكثر برشا، خاطر الوقت مع les compétitions هو شنو صار انه نفس les circuits تعاودوا هما بيدهم، presque نفس العباد تجي. البنات ما كناش برشا، خمسة ستة ساعات، مرات فما مرة في départ نلقاو احنا أربع بنات كهو. معناتها ما عادش فما le goût هذاك، le goût انك ديما عندك معناتها نفس البلاصة على البوديوم. ما بالنسبة ما challenge تنحى. اي، ما فماش challenge و c'est pas satisfaisant و c'est bon، معناتها تعرف les circuits الكل وكل شيء. ومع هذاك الكل بعدها بوقت، malheureusement احنا الرياضات الفردية في تونس يعانيوا برشا على الاخر، l'organisation مشات وتمشي وتولي اخيب، مشاكل ولاو يصيروا كبيره، معناتها فما مرات تلحم بونيا بينات des coureurs بعد compétition، بونيا وعرك وكل على بلاصة وعلى كذا وعلى ainsi de suite. معناتها برشا le goût نحى تاع les compétitions، ça y est معناتها. Mais le goût نتاع ال pratique قعد. Bien sûr، خاطر c'est la pratique. فما عباد يقول لك توا انا في عمري هذا باش نعمل les compétitions. ما تعملش les compétitions، امشي juste باسكل وحدك ولا اخرج اعمل جريه وحدك ولا اعمل اي activité، تشوف قداش تشيخ وقداش تفرح بالحاجة اللي عملتها. واهم حاجة اللي نحب نقولها معناتها العباد اللي que ce soit يمارسوا في sport ولا يخموا باش يمارسوا، انك ما تقارن روحك بحتى حد. اخيب حاجة هي المقارنه، واحنا في تونس عندنا صنعه خايبة على الاخر، يقارن روحه بجارو، بولد كلاسو، بكذا، في الخدمه، في القرايه، في niveau نتاعو، في شهريته، في عرس، في ما عرسش، في صغار، في نهار كامل ونحن نقارنوا في بعضنا ونعسوا على بعضنا. هذيك اخيب حاجه، راهي c'est هي source نتاع برشا قلق نفسي. Les sentiments négatifs. I want to add زاد اللي اذا يحب يقارن، قارن روحه بروحه نتاع البارح. اذا اليوم خير من البارح، تعلم، peu importe شنو تعلم، ولا زاد حاجة ولا كسب طرف فلوس ولا مشي يخدم ولا مشي يعاون شكون، خير من البارح كاهو يزي. قارن juste روحك بروحك البارح. Is that وين توا في ال période هذيا وقت بديت هريسه sport؟ Juste معناها هنا اعطيني وين تبدا المنطلق نتاع ال big bang نتاع هريسه sport وكيفاش بدا؟ What's the inception of the idea اللي جات؟ الفكرة بيدها منين جات وكيف؟ Alors، الفكرة نتاع هريسه sport جات في 2018، اخر 2018 اول 2019. انا وقتها في اخر 2017 بطلت les compétitions تاع les vélos، بعد شوية معناتها كل شيء. بعدها صار لي حدث كبير على الاخر في حياتي اللي هو ال parapente، اللي هو 2018 contactéوني عباد قالوا لي كانك intéressée بال parapente، sport aéronautique، اجا قيد معنا. Donc وقت اللي جاني ال mail قعدت نخزر، قلت mais bien sûr. كلمتهم بالوقت وقلت لهم اي نحب نقيد معاكم، شنو لازمني نعمل؟ سؤال ثاني مهم على الاخر، كيفاش عرفتوا، منين جبتوا ال contact نتاعي؟ كيفاش عرفتوا بلي انا نحب نعمل ال sport هذايا؟ قالوا لي احنا عملنا étude de projet ولوجنا، عملنا des recherches وكل شيء على انترنت، لقينا un article. ال article هذايا كتبته انا في 2012، 6 سنين التالي، يحكي على كيفاش في تونس ما عندناش الحق نطير و les sports aéronautiques ممنوعين وكل وكل. انا نسيتو جملة واحدة ال article هذايا. En fait هو شنو صار؟ شكون اللي contactéك؟ C'était des personnes منظمين اول دوره تكوينيه في ال parapente في تونس، عملوا société. اجانب؟ لا، توانسه. توانسه، عملوا un projet باش يجيبوا عباد. ويعلموهم معناتها. واضحة، أي واضحة. Parapente، حبوا يعملوا un business، voilà. Donc انا كي جيت نتذكر، en fait في 2012 كي كملت الدبلوم نتاعي كنت باش نقيد باش نعمل دكتوراه. Donc مانيش مزروبه، مازلت خديت دبلومي في juillet، فرحانه ainsi de suite. عندي 3 اشهر قدامي، مانيش obligée لا باش نخدم لا حتى شيء، نستنى في ال rentrée scolaire باش ندخل ال thèse، باش نبدا في ال thèse دكتوراه نتاعي. Entre autres عندي un ami يعمل معايا spéléo، يعمل escalade، وعامل un projet. ال projet هذايا c'est une ferme écologique، donc فيها des écodomes، فيها des constructions écologiques، ويعمل autour de cette ferme des activités en montagne ou dans la nature, des randonnées, des sessions d'escalade, ainsi de suite. Donc كنا نمشيو بحذاه نحنا في ال ferme نتاعو، صارت مرات هكايا عاونتو في des événements، جمع الزيتون وكيفاش تعصروا وتخرج منه زيت، يجونا اجانب نوريوهم معناتها كيفاش تصير معناتها زيت الزيتونه في تونس. هزيناهم وقتها لسليانة، دخلنا في grotte عين الذهب، وكنا نخدموا برشا وقتها مع عم خليفة اللي موجود غاديك، donc تحية ليه زاد هو. تحية لعم خليفة. ذكريات، برشا ذكريات مزيانة، وعادل Nice. وفاخر واسكندر من سليانة. Donc هذوما زاد أصحابي، عشنا des aventures ياسر محلاهم معناتها في سليانة. Bref، donc الصديق هذايا قلت له: شوف، انا راني عندي 3 شهور disponible، je suis libre، ما عندي حتى engagement، نجي نقف معاك في ال projet نتاعك. C'était معناتها du volontariat. Donc قال لي OK، مرحبا، وفرح على الاخر وكل شيء. فما نهار قال لي باش نمشيو نعملو balisage نتاع circuit randonnée في جبل الرصاص. قلت له انا d'accord، je suis là، مادام جبل و nature هاني موجود. مشينا نعملو في ال randonnée، وما شاء الله عليه انسان مثقف على الاخر، عنده برشا معلومات، يحكي لي ال carrière، الجبل، كذا، البقعه هذه. جبل الرصاص احنا في الحلقه اللي فاتت واللي قبلها زاد معناتها توسعنا فيه موضوع جبل الرصاص من برشا جوانب. Donc فما activité كانت غاديكا اللي هي ال deltaplane. حكي لي على عباد طاقوا غاديكا وكل شيء. قلت له: طاقوا، اعطيني ال contact. حلمي مليانه صغيره ما. يظهر لي نيو سامحني ما باش نعلمك بخبر، معناها اللي حلم يظهر لي الانسانيه الكل، à part زوز يمكن ولا صار حلم الانسانيه الكل انه يطير. وعلى فكره راهو انا كيف ريت ال deltaplane اول مره في حياتي، نتصور هكا خاطر معناها وانا صغير برشا، اللي كي ريت l'image نتاع ال deltaplane، ما مانيش غلط، اللي الشراع المثلث هكا ويبدا انت اللوطه بك. كيف ريت l'image نتاع، قلت هذا هو الطيران، اقرب حاجه الانسان كي يحسها العصفور. معناها ماكش في طياره، ما فماش موتور، تنجم معناها تسمع كان فيك القزقيز نتاع الواحد. فما انا خاطر كي ريت، كي نتفكر وانا صغير، كي ريت ال scène، ريتو يطير وبحذاه عصافر وش اسمهم وز، الوز migrateur في كندا اللي عنقه اكحل الكل، عرفته هو gris، يطيروا بحذاه وهو عامل. قلت انا حياتي عدم معناها. انا نحكي لكم بعد حكايه عندها علاقه بال Canadian goose. اي، Canadian goose. انا صارت لي نفس ال sensation في فرنسا، كي مشيت نطير في فرنسا اشهر التالي، نطير انا ونسر، انا قاعده نطير والنسر. Déjà نطير انا ونسر، انت كمان. استنى، بال parapente تحكي؟ بال parapente. OK. Donc انا قاعده نطير والنسر جا بحذايا هكا فرد niveau انا وياه، قدم القدام، مشى على اليمين وعاود رجع وجا بحذايا مره اخرى. احساس غير عادي. واو. بالحق الطياره على الاخر. وبعد récemment، donc رجعت في تونس، مشيت طرت في الكاف، انا نطير في الكاف وقتها avec un ami زاد من الكاف، تحيه ليه انيس، c'est un parapentiste. نعملوا هكايا ونحكيو ونسمعوا بعضنا، ساعات نتعداو هكا، عيط قال لي نو هي نسر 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 من غاديك. نغزر نشوف النسر قاعد يطير. C'est bon، l'objectif نتاعي اني نخلط نطير انا وياه، donc نتبع فيه وين ما يمشي. نسيت حتى قلت ميسالش حتى وكان نبعثت على البلاصه اللي لازمني نطير فيها ومن بعد باش نهبط، المفيد نمشي نطير معاه، نمشي نطير بحذاه. Donc هو يطلع وانا نطلع ونمشي بحذاه ونقرب له. في الاخر خلطت انا وياه فرد niveau، وقلت واخيرا نجمت نطير مع النسر في بلادي، خاطر كي صارت في فرنسا فما site الاولاني كي صارت فيه ما فماش برشا نسوره، كي صارت الفازة هذيك حسيتها قويه على الاخر. ومن بعدها مشيت لبقعه اخرى معروفه، site فيه برشا نسوره، donc نبدا نطير. Fréquent انك باش تلقاه. Voilà، منهم مره نطير فما كيما نقولوا احنا thermique، تبدا طالعه فيه الفوق الدور وانت طالع، وثلاثه نسوره معايا حتى هما قاعدين يطيروا، donc. Déjà نحب نرجع لل point نتاع ال parapente كيفاش بدات معاك، وباش نحب نسالك شويه على ال technicité، techniquement معناها شنو ال phénomène. Donc كيفاش بدات هي ال parapente عندك؟ كيفاش؟ Donc قلت لي voilà، نرجع الساعه.